خزان مخبش لا ملوخن بخدا خرابة دمدربت باقخ بيوخن جو خلقت خدتا من خرزن شوعايا كيتك خرزة كيتك بخواشة مخمت طب تقناية وخات شرارة ولوقاطة من يوتيوب. مخبي بتمقروح قاتخون لأنطب بشتقنا خاتي إديوم شرخوا خبرا قماية من شركة جوجل وشركة يو الصينية. شركة جوجل تطرح شركة غورتس الأمريكية وده تعاون من شركة يو تكنولوجي الصينية وده خا برودكت وبرودكت عبارة عن كاميرا. هي كاميرا شخلابة لأن آية كاميرا اعتيادية عبارة عن كاميرا دائرية لا شو السر كاميرا لا على شكل دائري لا شو السر كاميرا لا على شكل دائري وتلخها كاميرا اولو للتوب فيو. هي كاميرا شلو بانه تلخها كواقع مقرشخ فيديو واقع ال 3 دايمنشن يعني رابي ثن هدي مبلخي افلام مسلسلات مبلخي خدع 3 دايمنشن او جيمز مبلغ عن مترسي 3 دايمنشن فان رابا من دي برودكت افلام منتجين الافلام منتجين موفي اخذت شي صعوبه بتصوير افلام 3 دايمنشن قركت الكاميرا ثلاثيه الابعاد كاميرات السينما جوريلي. فشركه جوجل شركه يو تكنولوجي وده خا وده كريتيف وده خا برودكت رابط هازيله خا اختراع اكيد لانسز بشميهني ليه بشميهني واختراعه عباره عن كاميرا دائريه لا يبقى شوف السر كاميرا شوف السر كاميرا وتخا كاميرا اولولي لا تشغله اجواء فيلم كلها يعني 5 مشهد تتم صورة 3 دايمنشن قال لك من كل الجهات مقرشت لي فيديو فهي كاميرا مقرشت لك فيديو من كل الجهات اذا له 5 مشهد اولول يعني خا حركه اودله خا برخاء نابل خا حركه قتاليه افلام كونفو ايوه كلها بشكل يعني كاميرا بشكل من كل اطراف ومن كل جوانب. هي بلخا از ان وان يعني بلخا ككاميرا واحده يعني شو صار كاميرا لا بس بلخا العمل دي ورك ككاميرا كاميرا. هي كاميرا فايده لي منتجين افلام نقلوا خم بانهم صوره في ار 3 دايمنشن حجم ديو سوري مقارنه بكاميرات السينما هي تقريبا ليله ربع سرتا يعني اي حجم ديو متوسط بس مقارنه بكاميرات السينما لا اي حجم ديو سوري وزن ديو 8 باوند يعني ما صدت حركه ربع فليكسبل ربع سنايت لان اتيت افلام الحركه افلام الاكشن فقال بيلوخا كاميرا هويه انسيابيه بالحركه يعني اسقى وصليه. فهي كاميرا سرتلا بحجم دي ووزن دي وليل رابع يقورة فإن فايدة لجماعة السينما. هي كاميرا شمو جامب دودا سيميشن 3 دايمنشن اي سلسلة جامبيلا بس ايوه فيرجن 2 اول فيرجن صار ل 3.5 هدي صار ل 3.7 قامت شمو يو هالو هي كاميرا خاصة انتاج السينمائي مرقاتهم بانه الكاميرا على شكل مصفوفة دائرية له شو السر كاميرا وإذا كاميرا أول توب فيو بيولخها نقاوة شكلها أكيد 4K لا يعني 4K و 8K يعني خا ريزوليوشن رابع خيلاني من دي كاميرا بس هي كاميرا أكيد ما نقالوا خليلة هواة أو ليلة مبلغي دي صناعة المحتوى يعني مبلغي إعلانات 3 دايمنشن ومنتجين الأفلام مخبر زين شكل دي كاميرا باش نخلي فيديو صورة مغزلو خن جمعرض بشرح طالو خن من شركة يو تكنولوجي الصينية مغزلو خن داخل بالخير كاميرا وبسلو فيديو داخل بالخلاقو أفلام بوشمل وفيديو. E-Harlow 360 stereo camera. It has 17 camera of a 4K action camera inside of the rig. It works as one camera, which means that generates after the stitching 8K by 8K stereoscopic VR content.
The software part can be done on the Google's VR platform, the Jump platform. You can see from the camera, the camera rig is not like a DIY kind of. It's really good industrial design, and also we take care of the top camera, top view, with a very unique kind of design that give you the best stitching results, which means save you, the producer, a lot of time on the post-processing. And the battery inside can power the device for 100 minutes continuous shooting. When you have the rig, it's actually only weight 7.5 pounds. It's very lightweight. That's awesome. Reliable. So this is probably the most reliable and the flexible, high fidelity VR camera in the market. And not right now is available on etechnology.com for sign up, early release. Okay. Yeah. So people can pre-order. Yeah. And how much does it cost? The price for this one is $17,000. 17,000. It has a spare part, so all the software can be upgraded with one button, and also have mobile phone apps that you can preview when you shoot. The user interface actually power very quickly, and it can tell you every single camera, every single lens working condition. By having this control panel, you know it right away. Oh, that's and awesome. And also we have spare camera. You can just unplug, and plug in a new spare part. It should work. So you can get on the field a lot easier and worry-free. مخبي خبرة رقم 3 من شركة Ultimate Earth. شركة Ultimate Earth هي خاصة بالبرودكشن برودكت قا سماعات سبيكر ترابا فيرجنات. هذه مصلحة فيرجن صراحة رابع مخبرنا رابع تازلة شمو ويندر بوم عبارة عن سماعات بالخا عن طريق الوايرلس، يعني لتلا كابل لينك بالخا عن طريق الوايرلس، ربطت بموبايل ديو عن طريق البلوتوث وربطته ماصد شمة زمريات. رابع أنا مخبي شمة زمريات قدمتها عصرتها باليوم بليلة فأطلق سماعة سبيكر حجم اللي رابع جورا السوري لين هي سماعة برابع مواصفات رابع اوبشنات. أول مواصفة بأنه أي قميتها بأنه ووتر بروفيلا ضد الماء، يعني بلاقومية بلخة لبرتش من دي إلا. نمبر 2 خمدي تري بأنه الأوبشن الثاني بأنه أنتي شوك ضد الصدمات هلا لابا تازيلا النبلة، يعني لتلاش من دي مشكلة بيها لأن كلها رابر إلا محمية للسبيكر دي، يعني بالخ عن طريق الوايرلس مدى 30 متر مدى وايرلس، يعني انه يرقع عن الموبايل ديو لتلقيت مشكله يشغله تردد ويبلخم. سماعه رابع خيلانتلا صوت ديو محيطي له ديولو خانقه والصوت رابع خيلانتلا سماعه خيلانتلا، يعني القال ديو لير ركونه لا خيلاني له اوبشن خلينا بين بلخ اصراسات وذوت ما هو تشارج ورابا مهم اللي بين بطاريه ديال قرتلا اصراسات بلخ نتلخ مشتوته بيكنيك سفره رقه لتلخ مصدر برقه لتلخ باور فاتلخ سبيكر بلخ اصراسات وذوت ما هو تشارج. هي سماعه ديال سبيكر ديال شمو وندر بوم يبقى اشتاقوني ما صدوا سelection متبيت من قون اكيد لن فيديو بخازوت لن دخي بلخم اول منهم اتلن خام خاتو رختا ما صدوا تلن نيكست و باور ان وباور اوف ونيكست ورابع اثن ان او طلع اربع اوبشنات بخاتو رختي لا ما صد برمجت اللو من دي خينا مخبي امز مخل دي شركه يعني فيرجنات تيخ مصيلا Ultimate Earth بوم هي اول فيرجن مصيلا خينا شمو Ultimate Earth ميجا بوم ان كلها فيرجنات تيق من دوا فيرجن خاطر شمو وندر بوم فاتلن فيديو خزت الفيرجنات التيقه هو فيرجن صراحه رابع تازل كشكله وكبانه او ووتر بروفيل وانتي شوكيله مخبر زي شكل دوا سبيكر برودكت شركه Ultimate Earth باش نخا فيديو صوره مغزلو خدخنا بالخوتن عن طريق الوايرلس ودود التحكم قاله دي ودخي بخزت نبلاغوميه ايش من دي ليبر الا ونمبر 2 بانه ايا انتي شوكيله باش منن وفيديو مغزلو خن سماعات سبيكر دي شمو ووتر شمو Ultimate Earth باش من هو فيديو. Meet the Wonder Boom, the newest family member in Ultimate Ear's line of popular Bluetooth speakers. Available in 6 color options, the Wonder Boom looks a lot like the UE Boom 2's shorter, fatter sibling, and like that model is fully waterproof. It carries a list price of $100.
The idea behind this product was to create a very compact speaker that produced big sound with a good amount of bass. That's what a lot of small speakers promise, but the Wonderboom actually does sound very good for its small size, and its added girth helps with the low-end performance. Alas, while it floats, it's not designed to play music while hanging out in your pool, but at least it won't sink if it falls into the water, and it has an integrated loop to attach the speaker to anything that loop can fit around. Sadly, no carabiner is included in the box, but you could pick one up for a few bucks. As for buttons, the UE button on the top of the speaker lets you play, pause, skip tracks, and double up with a second Wonderboom speaker to augment the sound. However, you can't turn two Wonderbooms into left-right stereo pairs. There's also no integrated microphone, so no speakerphone capabilities. Battery life is rated at 10 hours, which is decent for a speaker this size. It's shock resistant and rated to be dropped from up to 5 feet and has an extended wireless range of up to 100 feet under the right conditions. While the Wonderboom does have its sound limitations, for example, it does distort with certain bass frequencies at higher volumes, it is one of the better sounding micro Bluetooth speakers you'll come across and is among a handful of easily recommendable Bluetooth speakers. Hopefully it will come down in price to $75 or less because the UE Boom 2 is being discounted and is still the better performing speaker, and JBL's Flip 4 also offers stiff competition at this price point. Boom is durable. It's shock-proof up to 5 feet, meaning you can knock it off a poolside or something and be fine. You could also knock it into the water because it's IPX7 waterproof, meaning it can be submerged in water for up to 30 minutes with no problem. But what's best is it floats. In the past, UE speakers had to have a floaty, like with the Roll 2 or the Boom 2, but this guy floats on his own, so it's not going to fall to the bottom of a pool or a lake if you were to knock it in. The design is simple. It's got these big volume up, volume down buttons on the front. On the top, it's got power, and it's got this all-in-one UE button that's used for playback. So you play, pause, skip to the next song, all with that one button. On the back, you've got this door hiding the micro USB charging port. There isn't an aux in like there is on the Roll, which is of note, but even if this falls in water with the door open, that port is still waterproof. So it's got a standard UE design. It's pretty robust in the hand. It's got this rubberized plastic on the top and the bottom for gripping surfaces. Around the outside is this shell of hard mesh that's waterproof, protecting dual 40mm drivers on the inside and 2 passive radiators. The Wonderboom is louder than you would expect for a package this small. It reaches about 86 decibels, or the loudness of a blender. And with 360-degree playback, you won't have trouble hearing it. It even contends well against background noises like lawnmowers or car engines. We did notice some distortion at higher volumes, and while listening to podcasts, deeper voices tended to sound boomier than they naturally would. The upper range can be thin on some tracks, but overall we were pleased with how the Wonderboom sounds, especially in outdoor environments. مخبي خبر رقم اطلاقي من علاقة الصناعة الصينية بمجال الكاميرات مجال الطائرات المسيرة شو دراون عبارة عن طائرات مسيرة عن طريق الكنترول أو عن طريق الموبايل ديو. شركة دي جاي الصينية أي شركة قميتة الشركة العملاقة مترسة بالمديان هاي الطائرة ديو نمبر 1 إلى عالم كبرودكت طائرات رابع شركات هذا برودكت طائرات رابع شركات تصل لي هدية صارت بازل في الرابع طائرات إلى كاميرا مستخدمين يا جماعة تصوير تطلق فيديو كليب أو تطلق مشتوتة أو تطلق مجال فضائية تبلغ الكاميرات بشركة دي جي اي الرائدة اللي مشان عرباية بإنتاج الطائرات المسيرة أو الطائرات تحت القيادة الكنترول أو شمو دراون. شركة دي جي اي قبل تريشن ورا من شراكه من شركه هاسبلاد السويديه شركه هاسبلاد السويديه مطرسه كاميرات دورة بخيلان خدت جي همزه مخدي الشركه السويديه اتلك كاميرات الحرب العالميه الثانيه طرس لها كاميرات قال الجيش السويدي وكاله ناسا الفضائيه الامريكيه مبلغ لها ان كاميرات وقمص قال القمر وبرابه مديانه شركه ناسا والاعتماد دي شركه هاسبلاد السويديه اللي مطرست كاميرات الكاميرات دي شركه رابع خيلاني لك كواليتي وكماتيريال وكفينشنج دي فشركه دي جي الصينيه يتطن شركه صينيه هي والاستحواذ البازر يعني العملاقه الصينيه شغل خ شركه اللي ورا بيو شراكه فشركه دي جي ورا الشراكه يزون حصه من شركه هاسبلاد السويديه كاميرات ومره شركه دي جي بين بالفيوتشر ان برابا يعني بشكل شوب عن طائرات
فهدية ودخل برودكت خاتا أكيد ثلاث طائرة ديو شموا ام 600 برو وطائرة معروفة لقو دي جي اي أكبر طائرة وأقوى طائرة من دو طرازة ديو ودلا ربط لبيو خا كاميرا تاتش شركة هاسبلاد السويدية وتلخى محرك شمو رونين هو عبارة عن يرابط طائرة من كاميرا اكيد مثل فيديو خازون دخي هو روني دخي ورابو مهم يعني هو مفصل يربط الطائره من كاميرا رابو مهم ليه؟ لان او بيولخ تحكم دخي مقدرتها كاميرا توب وداون وكلها هو الفاصل او المفصل بين الكاميرا والطائره فرابو مهم له فشركه دي جي اي ركب لها اياه كاميرا هاسبلاد وهو محرك رونين وقبل بطاله بيا طائره دي اكيد لان شرح تفصيل دي جهاز وربط له بيه كاميرا شمو اتش اس دي 100 سي هي برودكت شركه هاسبلاد السويديه ودلا خامندي رابع خلان يعني هي كاميرا هي طائره دراون من كاميرا هاسبلاد مصنف لختها منتج الافلام رابع اثنين افلام الاكشن المصورة قوطوره قوميه مطاردة أطنابيلة فورابا بخدمة كاميرا التصوير الأفلام فقمت يربط كاميرا لأطنابل دي تصوير أفلام موفي تاخذ أكشن حركة فهذه لا هي عبارة عن طائرة هي دراون مصية مصورة أصعب المشاهد السينمائية بلشان عربية فهو بصراحة برودكت رابا تازلة يعني التقنية الدي جي الصينية والتقنية السويدية مسطان الخا برودكت صراحة رابا تازلة مو خبير زي شكل دي طائرة وزائدا كاميرا باش من خلال فيديو السؤال ما لكم تفصيليا دخل هي طائرة طينا هي كاميرا ودخل تصوير المشاهد السينمائية وش من هو فيديو Hi, I'm Adam Lisberg from DJI. This is one of the most exciting collaborations that we have here on display at NAB 2017. This is our M600 Pro drone, a very powerful heavy lifter, matched with our Ronin MX gimbal system to provide stabilized camera operation in flight, matched with an incredible camera, the Hasselblad H6D. This is a 100 megapixel digital camera that gives you unparalleled, not just resolution, but quality of color tone, true color capture, and the ability to translate what you see in the real world onto a finished image better than almost any kind of camera out there you can imagine. Hasselblad's reputation is simply unmatched in the world of professional portraiture, fine art, landscape photography, as well as the kind of commercial uses that people have come to know Hasselblad for. There's a reason that Hasselblad was the make-up camera that was brought on the United States space missions, because those were the ultimate measure of documentation. And now, as they're moving into the digital era, we are working together to create an aerial platform for unparalleled aerial imagery as well. The H6D camera is mounted onto the M600 Pro drone, so you can control all of its functions through a standard DJI controller and app system. There was a lot of technological wizardry behind the scenes to be able to get the two systems to talk to each other and communicate well, and to have the kind of reliability you want if you're going to put an expensive and powerful camera like this up in the air. But this is a great example of what we can do together to not just improve professional capabilities for fine art photography, landscape photography, and the like, but also for mapping, surveying, very high value imaging and data collection purposes. The A3 flight controller system and our RTK centimeter level navigation system is critical if you need to be mapping an area from a height with very precise reference points.
It uses a system that is immune to electromagnetic interference. So, for example, you could be mapping a lot of metal structures. You're inside a large metal structure. You could still navigate confidently, hit the same point every time using that navigation system. So this is not something you use for fun in your backyard. This is something for serious professionals who need this kind of power and performance. We're excited to make this product. We're excited to see what people are going to be able to do with it. مخبي خبرة رقم 4 أتلي من عملاق صناعة الإلكترونيات أو عملاق التجارة الإلكترونية بصورة عامة وأمازون. شركة أمازون ودخل برودكت صراحة رقم مختلفة. برودكت خاتله بكل صفات ديو، يعني بكل أوبشنات ديو خاتله. شركة أمازون دخل برودكت خاته شمو إيكولوك. إيكولوك عبارة عن جهاز سوري أو اتلخاشولا أو تعاون من أليكسا أو المساعد السيستم الساوند من شركة جوجل. أليكسا عبارة عن الروح دو جهازي له. هو جهاز عبارة عن من شمو إيكولوك، هو عبارة عن جهاز أكيد برابط موقع أمازون. هو جهازي ما شوف شكله أختي ما شوف شكله وما شوف فيديو داخله من دي. هذه مصطلح خاته شمو فاشونيستا أو عبارة عن 5 مصطلحات الهدية الصلية بأنه إن يا جماعة مواقع التواصل الاجتماعي سناب شات وإنستغرام سكتشي سناب شات رابا ناشد دودي اهتمام قموضة، يعني رابا متصلة جلة متصلة مليان خاتق وبازار وماركات عالمية. فمقر الشكلة يعني لو جلة مقر الشكلة ومصلة أو عرض أزياء مقر الشكلة ويعرض لقى سوشيال ميديا، يعني قا معجبين ديو قا فانز ديو. فأي كاميرا قرك مي كاميرا وقت له دول توقيت تايمر هدي لبش كلهم من دي. هو عبارة عن جهاز ماخذ منه أكيد دايلوج، يعني بشغل أوامر صوتية منه ابن سيستم أليكسا برودكت شركة جوجل. فلما مثلا أليكسا تك بيكتشر أو تك فيديو أو ما قدرش دايركت شكله خزت من فيديو، يعني أخذ لي صورة أو التقط لي فيديو أو صورة أو بشغل أوامر صوتية ديوخ وما قدرش فيديو أو صورة. إننا شرابة تلاقي خزين مثلا أو ما أشوف شكله خيومات تريمات طايمة وكلها سيف لاقاته خو موقع ديوخ ودارك مصد بربطته بموبايل ديوخ ودوت الشيرنج مواقع التواصل الاجتماعي. خميزة خيته بأنه أتله هو جهاز فرح رابة سمارت هيلم. مثلا آتي عرض أزياء آتي مخبت دائما لو شد جل كاجوال مرت معلومات، يعني طول ديوخ كمالة وزن ديوخ كمالة لون البشرة ديوخ كوسخ اتلخ دقنا إن كلها انفورميشن مرت له هو جهاز بمت يبا والطريق سelection مت لوشن اديو أو بخاضر جو موقع أمازون مت إثن جلة تازة مت إثن جلة يشكله آتي كطول وكوزن وكلون البشرة ديوخ فمغزي له رب ما يقال أوبشن، يعني فإنه أول أوبشن تري أوبشن طلع أو أبرت بين لوشن سواري يعني لوشن قاط يعني أو كاجوال أو رسمي. أو بيود قالوا سيرش بدل ما دازت موقع أمازون وخطرت الجل لا أو بيود سيرش ومغزي له أوبشنات واتب كيف دوت سelection متبين. أول جاب له بيود سيميليشن بيود محاكاة توقع ديوخ. أنا عاتي مخبت لوشة كاجوال مخبت لوشة جينز مخبت لوشة رسمي. أو بيود يعني التكنولوجيا بصراحة مش لا رابة خطيرة ورابة مهمة بأنه آية دوت استغناء بأنه دوت السيرش خلط خصات بموقع أمازون قد زون الجلة أو جهاز شمو إيكولوك أو بيولخ أو بيود سيرش يعني بالنيابة عنك أو بيود سيرش ومغزي له جلة هدية متصلية أمازون وتلخ خف عليها مغزي قالوا مثلا دوت ألارم مت بديان صلية يوم بيوم متصالب جلة خاتم بيولخ ألارم بأنه هو بيوطخ إشعار بأنه قد يصل إلى هو ذا نيو فيرجن أو نيو لوك أو متبيت مديان صليله مغزيله قاطخ. وبصراحه جهاز رابا ذكي رابا سمارت ورابط رابا مديان او اوريدي او جهاز ما صرت بلختي ك مازت خزت وذر ديوخ مثلا ديو موبريله اوبريله بيقول اكيد وذر اكيد هو تذكارت مواعيد يعني اتلخ بعد خير خطخ مشتوته اتلخ هابي يعني خا بيردي خا عيد ميلاد خا خوروخ مثلا بمثل تريغو يرخى باتلخ تيرخت اتت لي عيد ميلاد لي مشتوته سجلت لي يعني ادوت امر صوتيه قالوا او سجل لك السلوار خير خمه تخرخ بو من دي هو اوريدي موجودي له ساعد منبهه او بالغ. فرابع اوبشنات انه كل اوبشنات بلت ان داخل دو جهاز بس هو الاساسي دو طلق تشيك ستايل او يعني هو رابع مهمين بانه اول التقاط فيديو دو قالوا التقاط شكله وبسيف له وبدت بحث متبيت من ميديان. صراحه الجهاز رابع تازل هذه اكيد انا مغزي قاتل خان يعني
خمدي صورة دو جهاز من خاصتني فيديو داخله تعامل داخل آدو تعامل منه داخله أوامر صوتية وداخله استجابة جلدة رابع مخبت له الجهاز وجهاز صورة بصراحة برودكت شركة أمازون مخبر زين شكله دو جهاز باش مخبي فيديو صار خاصتني داخله كوميونيكيشن داخله محادثة من دو جهاز ديان شموم إيكلو وش من هو الفيديو. Amazon's newest Echo aims to help you with your style. The Echo Look is official. It's got all the features an Amazon Echo has, except that it also has a depth-sensing camera with an LED flash. It can take photos and videos of your outfit of the day, and a feature called Style Check combines machine learning and human fashion specialists to compare two outfits and suggest which one looks best on you. While it seems like a silly idea, the fashion industry is big business. A July 2016 digital retailer report shows Amazon with a huge lead on other online shops like Macy's and Nordstrom. The company has been purchasing fashion retailers like Zappos.com and making its own private label clothing. The McKinsey Global Fashion Index estimates the fashion industry's worth at about $2.4 trillion globally. So the Echo Look could become incredibly valuable to Amazon if it can gather a large group of users willing to share their clothes shopping data. The Echo Look isn't quite for sale just yet. Much like the original Echo, Amazon is taking requests for invitations to purchase the device. It'll cost you $200 when it's available, about $20 more than a full-size Echo. If you want to try out Style Check before committing to the Echo Look, you can if you're using an iPhone. It's in the iOS Amazon app's Programs and Features section. Amazon says Echo Look will continue to evolve and add Alexa skills just like a standard Echo, so time will tell on whether this is a device everyone wants in their home or if it's just a niche product for the more style-minded among us. For more, check out cnet.com. I'm Ashley Esqueda, Be Good Humans. Hey Alexa, how do I look? Beauty is in the eye of the beholder. A little vague, but soon she'll have a more specific answer, and that question could start to rival what's the weather as the most commonly asked of Amazon's popular home assistant. The wildly successful Alexa family has spawned a new member, the Echo Look, billed as your very own AI fashion stylist. It takes pictures and videos on voice command that you can share with friends or on social media. Even add a personal lookbook. Have I died and gone to selfie heaven or hell? Need to see if those new jeans are really flattering? The Echo Look app gives you a live view from every angle, while a new service called Style Check gives you fashion advice from specialists, blended with machine learning algorithms. Of course, Echo Look also shows you clothes it thinks you would look great in and makes it so easy to buy them with just a voice command. From Amazon, of course, because that's really the whole point. Amazon is pushing its fashion vertical hard, so you will spend more on the mega retail site. And since the Echo Look has all the functions of the standard Echo, but costs only about $20 more, at $200 a pop, it's likely to have lots of takers. مخبي خبر خرايا خبر رقم 5 من شركة TCL الصينية. شركة TCL الصينية شركة اتصالات هي برودكتات سمارت فون الهواتف الذكية. شركة TCL الصينية زلنا حقوق شركة بلاك بيري. شركة بلاك بيري قم زبنا الحقوق قد يبقى شركة تايوانية وشركة صينية. شركة صينية زلنا حقوق بلاك بيري ومصطلحها هاتف خاثة سمارت فون خاثة شمو كيوان يعني اكيد طاين علامه بلاك بيري بس برودكت شركه TCL الصينيه. شركه TCL الصينيه بصراحه برودكتها ديولتها رابا بازار يعني متوفره جو بازار شوقه موبايلات بس ليله منافس لان علامات تبلخي من الاندرويد همزومه كهواوي او سامسونج او لينيفو ليله او سوني. شركه قرتيلا بس مبيعات ديال السوري فزولنا حقوق بلاك بيري تمزبنا او يورو بازر الكترونيات بشما رام اما خشمه بلاك بيري فاذا مترسلخها موبايل شمو كيوان روحت بلاك بيري ليه لان بلاك بيري دائما يبي كيبورد فشركه TCL الصينيه وده محافظه الدوا اوبشن بانه خزيتهم موبايل يبي كيبورد صراحه بقى مقبل موبايل كفينشينج ديو من معدني له ومن برزلي له ومن جلده يبي كيبورد يورا سمارت ليه شاشه ديو قرتيلا ديم زي مخل الهاردوير دوا جهاز ديان حجم ديو 5.5 انجي بقى تاخذ ريزوليوشن
تجونة HD يبالغ نظام الخاتة نظام الأندرويد خاتة نوغا شوا 0.1 مديان خنا بيخمض يخلب بأنه مرن كواليتي شاشة بأتي خصوصية تجونة 1008 ما أضرب 1000 واشتم وإسري واجه ديو بصراحة رابا قلت لها 4.5 إنجيلا آية واجهة كلها 5.5 إنجيلا with keyboard بس شاشة بقانو 4.5 إنجيلا أو غوريلا بس من قالوا خلينا نشقى كيبورد و 4.5 إنج على الشاشة الحقيقية لا سمارت كيبورد ين سمارت كيبورد إلى ماصد برمجت له خمشي وتري إعاز عن طريق الحركة بهمديو ماصد برمجته بشغل إشعارات متنوعة بلشان عربايا خزنة ديو كرامات خزنة ديو باتو تريجا كذاكرة داخلية الرامة ديو طلاقة كذاكرة وصول عشوائي كاميرا بالخاصة دي قلت ترسل ميجا بكسل بس الكاميرا حقيقية بالخاصة خزت كاميرا قلت له ففتحت أسد ين قلت له ترسل ميجا بكسل إن فرونت أوف كاميرا ين 8 ميجا بكسل بصراحة وجهاز رابع تازل أول أوبشن بأنه محافظ على روح البلاك بيري بأنه كيبورد نمبر 2 بأنه يبقى رابع ميزة مهمة بأنه يبقى نظام المراسلة المشفر شمو BBM هو نظام رابع مهم إذا بس خدشي من هارتب 5 من اللو بأنه تطلب بأنه الرسائل SMS من شجرتها التخورق او اي شركات الاتصالات ما صدق اكسس الرساله دي خو قرياله انها نظام الاي او اس او نظام الاندرويد انتري انظمه بصراحه مخترقه من قبل الشركات الاتصالات بس هو جهاز الوحيد بعالم بانه رسالة ديو مشفرة يعني أو رسالة يعني بلاك بيري من مشاهدة الرسالة بلاك بيري هاي مشفرة كودك وانكودينج فأول ميزة رابع مهمة لها فأول ميزة محافظة لو شركة TCL الصينية يعني شغالة لاينسز من بلاك بيري فهي خاصية موجودة خاصية تشفير الرسائل BBM هي متوفرة available بجهاز يعني على العموم جهاز تازيلين فينيش ديو تازيلي ككواليتي كماتيريال وبصراحه قاعد نقم خبرنا لان كيبورد ذكي سمارت ديو بلس شاشه ديو قلت 4.5 انش مخبر شكل دو جهاز برودكت شركه TCL الصيني باش نخلي فيديو صار خزت فينيش ديها دو جهاز اللي نشمو K1 وش من هو فيديو Guys, Lon here from Android Authority, and the phone that we came to know as the BlackBerry Mercury now has an official name. This is the BlackBerry Key 1, but that isn't all we know about this phone. We finally know all of the hardware specs like the processor, battery, display, camera, and most importantly, we know how much it's going to cost and when it'll be available. Inside, the specs are admittedly on the mid-range side with the Snapdragon 625 and 3GB of RAM, so it's not the most powerful processor, but it is very battery efficient, and when you pair that with a pretty large 3505 mAh battery, you should have a recipe for some really impressive battery life. BlackBerry says it's the biggest battery to ever be in a BlackBerry device, and with Qualcomm's Quick Charge 3.0, it is supposedly able to charge up to 50% in just 36 minutes. The rear camera comes in at 12 megapixels with f2.0 aperture and a 1.55 micron pixel size, so it should be decent in low light, and on the front you have an 8 megapixel shooter. Right below that is the 4.5 inch 1080p LCD with a 3:2 aspect ratio, and it is a touchscreen as you would expect, but you can also do your navigation with the physical keyboard that we all know and love from BlackBerry, and this is truly one of the main highlights of the BlackBerry Key 1. It's a capacitive keyboard that works a lot like a trackpad, so you can swipe left or right or up and down to navigate through the interface, scroll through web pages, and read emails, and BlackBerry says you can assign up to 52 shortcuts on this keyboard, which is pretty ridiculous. So a couple of examples would be to long press on I to open up Instagram, or hold down F to go right to Facebook, but there are a variety of other shortcuts that you can set here as well, and if you're wondering where the fingerprint sensor is, it's actually pretty cleverly embedded into the space bar of the keyboard. Of course, with this being a BlackBerry, you also have BlackBerry state-of-the-art security with its TECH software, and you also have other BlackBerry applications pre-installed like the BlackBerry Hub for consolidating all your emails, text messages, and social media accounts all into one place. As far as the physical design, it's exactly the same as it was when we first got a sneak peek at it back at CES. You've got a sturdy aluminum frame and a soft touch leather-like backing that feels really comfortable and gives the phone a lot of grip. It is a little on the thick side, but that gives plenty of space for a headphone jack, which you can find up top, and you've got the other usual buttons and ports like the USB Type-C on the bottom, power button on the left, volume rocker on the right side, and right below that is a user programmable button called the convenience key that can be assigned to any application or shortcut that you want.
مخبي بالتمخ خرزان شوعي خرزت كيتك بتمقرة خات شرارة نصر يقوب بازار أربل قدش تسكيودي قالوا خات شرارة همزم اللابتوبات خاتي هدية صدي يقوب بازار أربل بوش من هو شرارة خزان مخبئ كيف هون ستايلت شارع خاثة لخا قمدي في أربل جو ديجيتال سيتي جو فاميلي مول قبل قد تخن دون خات شارع شركة لينيفو ربا مصريلة لابتوبات خاتة لخا جو أربل شارخ لا لابتوب قمايا هدية ربنا شبه بمطالي جيمز هدية جو موسم تقيطيلة فأكيد ربنا شبه بطالي جيمز إن ربنا شبه بطالي جيمز بأرخت لابتوب فشركة لينيفو مصريلة خا فيرجن خاص مخبان طلان جيمز خا مواصفات لابتوبات مواصفات ديال بصراحه رابا خيلان الي ان لابتوبات بخا رنجه مميز ورنجه سموقي هذه خزق هو لابتوب ديان برودكت شركه لينيفو شموم واي شوام هو خا فيرجن خاص مخبوط خلينا قالوا خنطات مخبار طلعان جيمز لابتوب ديان قلب النقد لابتوب ديان من شركه انتل كوراي 7 الي مواصفات خلنا بانه اكيد اوبريشن سيستم ديان ويندوز 10 اوريجينال او خاتم مواصفات خلينا بيخ مضيوخله بان ريزوليوشن جون الشاشه ديال اتيخو ريزوليوشن جون 1080 ضرب 1080 مديان خلينا بيخ مضيوخله مخبي كرامات ورامات ديال صراحه رابا خيلاني لاشت السرجيجي كذاك توصل عشوائي اكيد دي ار 4 الي مديان خلينا بيخ مضيوخله هارد ديسك ديال كان 3 تايبات او تايب قمايه اس اس دي هارد الي هارد سوري له والثاني هارد 8 جيجا او هارد خلنا اتش دي دي هارد 1 تيرابايت يعني المجموع كله تيرا وربع مجموعه هارد ديسك دوا لابتوب دي اكيد الواي فاي ببلوتوث خمدي رابط هذا سبيكر ديو رابط هذا لي يقور اليه صب كارت شاشه ديو كيت تيلا مواصفات فول كيبورد تيلا يتن خطوط كيبورد في دات سموق بيولو خاب خرنج رابط هذا لي من كربوني ل ديسك دياني له بصراحه رابا تازلك كفنشك النهائي دوا لابتوب ديان سبيكرات بصراحه رابا خيلاني لي كمالتي ميديا دوا لابتوب ديان برودكت شركه لينيفو التان يعني ذا سيم لي لابتوب له وجيمز له بس مختلف بحجم دي بيد زونت لابتوب جورا بيد زونت لابتوب صوره ذا سيم لي نفس الشكل اللي بس اكيد شاشته بالصورة كيبورد ديال فول كيبورد سوري له مواصفات دوا لابتوب ديان شموم واي شوام نفس الشمه بس اختلاف بحجم اللابتوب ديال مواصفات دوا لابتوب ديان بانه قلب النبضه ديو مدعوم شركه انتل كور اي 7 نيله مواصفه خلنا بيخ مضيوخله بانه اوبريشن سيستم دوا لابتوب ديان اكيد ويندوز اسري او خاتا من دخلنا السكرينه ديان سوبيوتا ديو اتياخو سوبيوتا جوني 1080 ضرب 1080 همز مخرامات رامات دوا لابتوب ديال اشتسر جيجا كذاك توصل عشوائي وكاباسيتي سيفنج داتا ديال 1 تيرابايت اتش دي هارد وثلان اس دي هارد ربع تيرابايت 5 جيجا اكيد الواي فاي اكيد البلوتوث كارت شاشه ديال مدعوم من شركه اي ام دي لا او قمايا انفيديا جي فورس له جي تي اكس له ولا او اي ام دي شركه اي ام دي تنشخرابا جو كارت الشاشه ديالي له بس سيمي بصراحه اللابتوب رابا خيلاني لان خاص مخبر طلان جيمز وهدي موسم تقيطي نشربه مخبي عطله فنشربه مخبي طالي جيمز هذا تاخذوا طلع من شركه لينيفو بصراحه رابا وهذا لابتوبات رابا تاز رابا اليجنزي لا نمبر 1 لا عالميا بانتاج اللابتوبات اديت هو لابتوب حاجه ديو غوريله اكيد بلوتوث واي فاي كله افايلبل متوفر له قلب النبض دول لابتوب ديال مدعوم شركه انتل كوراي 7 نيلين رامات ديال صراحه رابا خيلانه طلعتي وتريجي كيف تخمن مخبئ تخ لابتوب رامات ديال طلعتي وتريجي قمت اختي قاد سكتوبي رامات خيلانه بس دي هو مذر بورد صراحه رابا غوريله يو تحمل شغل طلعتي وتريجي رام طلعتي وتريجي جيجا كرام من دي خلينا بخ مضيوخ بانه هارد ديسك ديال 3 تايبات له او تايب قمايه اس اس دي هارد 8 جيجا وتخ تايب خلنا هارد اتش دي دي هارد 1 تيرابايت ان اللابتوب بصراحه مساحه خزنيه رابا غورا يعني 1 تيرابايت اتش دي هارد وتخ اس اس دي هارد 8 جيجا كهاردوير شاشه كيبورد فول كيبورد الى الراب سموذي لك كقط طباعه
لابتوب ديا منافذ خمس مخ البورتات مثلا منفذة RG45 وقاب رابطة الكيبلينج مثلا منفذ HDMI مثلا تري منافذ USB تايب سي USB 3 مثلا لخت USB تايب سي وقاية والبرقة هذه كلها خاتري منفذ البرقة عن طريق USB تايب سي اكيد مثلا منفذة كارت ريدر قارئ للذواكر بشان عربي هذه مزبوط خلدوا تري مثلا لابتوب رابط تازيله فينيشنج فاليو صراحه رابا تازه شركه نيني ديفو اهتمام بالمظهر الخارج دوا اللابتوب مثلا هو لابتوب كوراي 7 يعني قلب النابض دوا لابتوب ديان سي بي يو ديو كوراي 7 اوبريشن سيستم ديو ويندوز 10 او خاتا من دي خرب خي مضيوخ لك همزه مخر ريزوليوشن جون الدوا شاشه ديال اتي خر ريزوليوشن جوني البا طلع واشتي ضرب شوما و5 ميجا بكسل من دي خرب خي مضيوخ مو خبي و لابتوب ديان رامات ديو 8 جيجا كذا كارت وصول عشوائي وكاباسيتي سيفنج داتا ديان مثلا 1 تيرا بايت يعني 1000 جيجا مخزن قالوا خد مخبي هو لابتوب مواصفات اكيد مش باصوره من دوخينه اكيد تلاقي واي فاي بلوتوث كلها انه مديان افايلبل كاميرا مايك كلها مديان افايلبل بوا لابتوب بدي همزه مخ البورتات لان سي دي درايف لخا لان منافذ يو اس بي 2 لخات لان منافذ اتش دي ام اي يو اس بي 3 لخات لان بورت تيقه يعني منفذ كهرباء او اولدي من دي تيقه دي خاطر كلها يو اس بي تايب سي بس هو منفذ كهرباء درقديو تيقه هو لابتوب برودكت شركه لينيفو بصراحه رابط هازل ولما نشوف بانه سيستم ساوند يوم شركه دولبي وبيقولوا خاب اوديو رابع تازه هذا مزبوط خلدوا لابتوب ديان و لابتوب برودكت شركه لينيفو و تاتش سكرين يعني الميزه الاساسيه دوا لابتوب ديان بانه تاتش سكرين اللي مثلا قاتو خن رابع انيقي له تاتش سكرين هو لابتوب ديان مثلا الدات خطوط الكيبورد ديان يعني فينيشنج دوا لابتوب صراحه رابع تازله هو لابتوب ديان مدعوم شركه انتل كور اي 7 كقلب النابض دوا لابتوب ديان انفيديا اكيد كارت شاشه ديان له صراحه رابع تازله رابع انيق له هو لابتوب تاتش سكرين له مواصفات دوا لابتوب ديان بانه ويندوز ديو خاتشتيق ويندوز 8 ويندوز 8 هي من دان خلنا ما ضيوخ له بانه ريزوليوشن جوني ريزوليوشن شاشه ديال اتيخو ريزوليوشن البو 8 نضرب البو اتشامو اسري بمعنى شاشه ديال فول اتش دي لا من دان خلنا مو خبي همزه مخل رام ذاكره الرامات ذاكره توصل عشوائي 8 جيجا كاباسيتي سيفنج داتا ديان همزه مخ كهارد 1 تيرا بايت 1000 جيجا اكيد واي فاي بلوتوث انه كلها افايلبل لك كوراي 7 اللي قلب النابض الدوام لابتوب دي بنخزوخ هديه منافذ الدوام لابتوب كهاردوير مثل منفذه اتش دي ام اي بورت اتش دي ام اي تلخا منفذه RG45 قربت الكيبلينج اخذت منافذ يو اس بي لخاوت باور ريلي صراحه بس لمي اللي هو لابتوب ديان منفذ الباور ديان يو اس بي تايب سي لما قارئ الذواكر اخذت يو اس بي تايب يو اس بي 2 لخت مروم مكوبه قاله للتن سي دي درايف صف ورابا سلمين بيت سي درايف قال زون اكسترنال سي درايف ربط البيو تري جوني اللي لابتوب هو نوفا ديان خواره وكوما ترانجيله رابا انيقي رابا الين ديله هذا عايز خدوا نوعيه من لينيفو ثينك باد هذا ديوتي لا رابا شيء مخبي هو نوع من الثينك باد لخميزه رابا ليله كل لابتوبات هو نفس دي ميزه بين تطلق ماوس فلقد كيبورد خميزه خاصه ثينك باد هنا برودكت شركه لينيفو هو ثينك باد ديان همزه مخ المواصفات دوا لابتوب ديان بانه مدعوم شركه انتل كور اي 3 باصوره له سي بي يو ديان ويندوز ديان بخزيقات ويندوز 8.1 لين سكرين ديان كريزوليوشن جوانب اتي خصو البيوتت شوم واشتي ضرب البو طلام واشتي مديان خلنا بايخ مضيوخ ليك ذاكره توصل عشوائي كرام رام ديان 4 جيجا الذاكره الداخليه كهارد ديسك بلجت ترابايت 5 جيجا بلوتوث واي فاي كلها افايلبل كاميرا هذا مزموخ كهاردوير ملخت منفذه ديان ك باور يو اس بي تايب سي كمنفذه باور لخت سي دي درايف لخت يو اس بي 2 لخت RG45 لخ منفذه
شاشة تقطع خلطا HDMI لخطا ملف USB Type 2 يعني مواصفات عادية لا تدوال أبتوديا ThinkPad أو صورة ThinkPad لخا مخبي بيت زون أوغورو بيت زون صورة كلها ThinkPad لخا من ديري مواصفات دوا لابتوب ديا بأنه مدعوم من شركة أنتل كبروسيسور كوراي 5 فيليم من ديان خلنا ويندوز 7 بروفيشنال ريزوليوشن قونا دي شاشة دي مأتي ريزوليوشن شو اما واشتي ضرب البوت لاما واشتي من ديان خلنا مخبي رام 4 جيجا ذاكرة داخلية تلن كهارد ديسك تلن بلغة تيرا بايت اتش دي هارد وتلن اس اس دي هارد اشتسر جيجا باصور تلا واي فاي بلوتوث كلها افايلبل من دي خلنا بخمض يخلي بان تلن فينجر برنت كسكيورتي داتا تخلى خت لها اوبشن تازله كحمايه لابتوب بدي ياخذ انفورميشن معلومات شكلي فيديو لخا اكيد لخ باسورد لخا بيتسي بالتابلت اكثر امانا لخا بصمه حاسبه مخبي ولقاتهم خا تشراره همزم لقاتهم شركه لينيفو مال مصلحه من اللابتوبات خات لخا جو بازار اربل هلا خبرك الشاي مخبي وداروا خيا خيت استوديوهات اشتروا خرزان شوعيه خرزه كيتك مخبي سما خراي من خرزان شوعي خرزة كيتك او تقيل مقروطة تطلقات من يوتيوب قوي قاعد دخل يوتيوب همزوم الكاميرات كما تخات هذه قم مصلحة شركة كانون اي كاميرا شمو باور جيت جي 9 اكس هو اكيد من سلسله كاميرات شمو باور شوت جي هذه مصلحه فيرجن خاتا وقيته مصلحه فيرجن خاتا شمو باور شوت جي 9 اكس هو كاميرا الميزه الاساسيه بانه صورته لما صدمت لك وجيبه ابرابه مديان خاتا يعني كبكسل 3 بكسل الى 3 ميجا بكسل الى تايب دي ويبقى مستشعر رابع خيلان مستشعر سي ام او اس يبقى معالج مصر صنفه لك ديجيتال 7 الفيرجن السابع او الجيل السابع من معالجات الكاميرات كاميرا بخلينا لك كبروسيسور كمعالجه خلينا لك عدسه دي يبقى من دي رابط مهم بانه ماسه مقرشه شكل نتلخها ماسه مقرشه فيديو شكل نتلخها حدث رياضي يعني حدث يبقى اكشن يبقى حركه وبيولخها ستيبل ثباتيه وشكلها رابط تازين بحساس رابطهم قبل خارج شركه كانون بالنكامه دي او بالعموم بين شركه كانون الرائده بانتاج الكاميرات رابط خاصه شركات الدعايه مبلغ كاميرات كانون لان كانون بصراحه نمبر 1 لا جو مجال الديجيتال والكاميرات الكاميرات الالكترونيه مخبص شكل دي كاميرا بصراحه رابط صورتها لو ما صرنا في خلال الهواة يعني لك بروفيشنال كاميرا بس كاميرا هواتي لما صرت لختها جو مشتوته جو بيكنيك ديو كاميرا صورتها وكواليتي شكل ديو بصراحه رابط جو فشو من خي يوتيوب ما زالوا هي كاميرا برودكت شركه كانون كوشمن ويوتيوب. Here's what you need to know to get started with the Canon PowerShot G9X Mark II. The first additional item you'll need is a memory card. Look for cards with the UHS-1 designation for high read and write speeds, which help if you want to shoot HD video. The next thing we recommend adding to your kit is a spare battery. Canon makes two cases for the G9X Mark II, and both will protect the camera when it's not being used. If you're a fan of social photography, Canon's optional HF DC2 external flash provides more power. The G9X Mark II offers 8 JPEG picture-style presets to fine-tune the look of your images. Auto mode will get you great shots without worrying about settings. The G9X Mark II also offers a variety of scene modes for creative effects. But shooting RAW will let you get the most out of the G9X Mark II's sensor. Its touchscreen makes it easy to set focus and navigate settings. When reviewing images, you can swipe between shots and zoom in by double tapping. You can also use the touch interface to customize the front control ring. This ring can be used to adjust exposure settings, picture styles, or to zoom the lens. Send images from the G9X2 to your phone or tablet using built-in Wi-Fi. For more in-depth information about the Canon PowerShot G9X Mark II, including a deep dive into all of its key features, head to dpreview.com.
Chuck, can you tell me a little bit about this product, please? Sure. Basically, this is our smallest size on the TECH series, which gives us the 1-inch sensor. So that sensor is really a key part of this camera. The fact that it is a larger sensor than most of the other compacts that are out there gives us a better level of image quality. It also, on this camera, is giving us a lot of features that we didn't have before. So we're on the video side, for example, we're up to 1080 60p, which gives us a much better performance with a moving subject. We've also got extremely good low light sensitivity on this camera. We're able to go up to 12,800 on the ISO. So here's a camera that is small enough to fit in anybody's pocket, and yet is powerful enough to be able to deliver the goods when it comes to getting a really high quality photograph or video. Okay, so who do you see this camera aimed at? I mean, we're talking about small, compact size, but where do you see it fitting in the market? Who do you see it being aimed at? It's really a kind of a wide spectrum audience for a camera like this, but to be honest with you, I think that the most popular area is going to be moms and pops, people going on vacation with their family. They want to have a camera that is going to give them a very high level of quality and a lot of features, but doesn't really overflow their gadget bag. This is a camera they can put in their pocket very easily. So you're saying basically those people that want kind of DSLR quality performance, but without the size. Exactly, and we're very close to the DSLR performance with a camera like this. Does it have RAW? Actually, it does have a capability for just basic RAW, yes. And the autofocus system as well. What kind of autofocus system is it using? This is a contrast detect autofocus, basically. So as opposed to something like a dual pixel CMOS or whatever, this is a little bit more of the standard type autofocus. But the nice thing is with the touchscreen that you're able to move it wherever you need it. So much the same as the other power shots in this range then, it's the same sort of focus system. That's true. Okay, very interesting. I mean, it's very small, it's very sleek and slim. I don't know if we can just kind of show this to the camera. It's very slim front to back. It does look like it would fit very easily into a pocket. It's also very light. When's it going to be available? We're looking at April shipment for this. It might get out there actually a little bit sooner than that, but April for sure. Okay, and at what sort of price point is it? And this camera is going to be coming into the market at roughly $529.99. I mean, can I have a little play with one? Absolutely. Fabulous, thank you. So, I mean, it looks just like any of the other the G series that I've used. Move it around. We've got touchscreen for focusing. Very nice. You can make your adjustments on exposure comp. Okay. So full touchscreen control here as well. Okay. And the movie at 60 frames a second for full HD. I think that's quite an interesting feature. Can you show me that? Yeah, essentially on a camera like this, all you need to do to get started is to go to press the red button on the back here. And as soon as you do that, then you're going to start shooting movies right away. So essentially that's all that needs to be done. Basically you preset the camera for the 1080 60p function and you're all set to go. Okay, so you're keeping it as simple as possible for those people that don't want to fill their heads with technical jargon. Yeah, because most of the people who are using this camera aren't going to be changing that spec very often. So they're either going to go for a 60p or a 30p, and once they're settled in with what they need, then it's just a matter of turning it on and off. مخبي خزن ختامل هل تبقى خبيو خنجو خلقت بيتايلا بوشم شلامة